اي عرض اللي تلقاه فيه عسل دغموس عرف بلي هذا العرض شباب بزاف. عسل دغموس كيما على بالكم مليح الالتهابات، التهاب مفاصل، التهاب الجهاز الهضمي، التهاب الجهاز التنفسي. يستعمل ايضا في علاج الغدة الدرقية وتكيس المبايض عند النساء. هنا درنا لكم في هذا العرض 250 غرام عسل دغموس. زدنا لكم ايضا عسل البرتقال اللي راه معروف بفوائده المضادة للأكسدة، مليح أيضا للصغار بزاف خاصة مع الدخول المدرسي. وعندنا أيضا عسل شوك الإبل راه مليح للكبد وفيه فيتامينات بزاف. عندنا عسل الشوكيات اللي راه متكون من عدة نباتات شوكية، راح يكون تاني قوي للمناعة وعندها عدة فوائد. العسل الجبلي تاني حاجة ما شاء الله، هذا من بشار، رائحة ذوق وخامة كما راكم تشوفوا. عندنا ايضا عسل المرار. عسل المرار هذا مليح بزاف لي ديابيتيك، نسبة تاع السكروز فيه ناقصة بزاف تما ما يطلعش السكر. بالنسبة للانواع تاع العسل الاخرين يجي المذاق تاعه مر شوية، اللون تاعه يجي رايح الاختراع. هادو كامل 6 انواع. زدناكم معاهم عسل السدر الفاخر علبة تاع 125 غرام، وزدناكم ايضا حبوب اللقاح درناه لكم بسعر 790. التوصيل راح يكون فيه مجاني حتى لباب الدار. للطلب دخلوا الموقع تاعنا اسفل الفيديو وذوقوا اجود انواع العسل الحر من عند صنابي. يعطيكم الصحة وشكرا.